حلمي العجاتي اول واحد راح له. ده اللي احنا كنا عاملين حسابه يا فندم. ما تشيلوش عينيكم عن بقيه الناس برضو. تمام يا فندم. مين الناس اللي راحوا له امبارح بالليل دول؟ والله يا فندم التحريات لسه ما وصلتش، بس اللي احنا متاكدين منه ان هم مش من رجالته القدام. لا، لازم نعرفه بسرعه كمان. رحيم لو ساب يوم واحد بس مش هنلحقه ولا هنشوفه تاني. واضح لسه انك ما تعرفش مين رحيم ده. لا يا فندم عارف، ما تقلقش احنا شغالين. لازم اقلق، لازم اعرف الناس دي راحت ليه وايه السبب. البلد دي يا باشا عامله زي الارض اللي خيرها كتير وفي فئران بتجري جواها. شغلانتنا احنا بقى ان احنا نصطاد الفئران دي عشان الناس تعرف تاكل وتعيش. ان شاء الله يا فندم اقل من 24 ساعه كل حاجه هتكون عند سيادتك. لا يا حضرة الظابط، كتير. راجع حساباتك. تحريات العيال دي تبقى عندي النهارده. النهارده ان شاء الله يا فندم. بعد اذن سيادتك بس ارد، ده المخبر اللي بيراقب رحيم. ايه يا ابني؟ طب اقفل اقفل. ظاهر يا فندم ان كلام سيادتك عن رحيم مظبوط جدا. خير في ايه؟ رحيم هرب من المراقبه. واضح انك بدأتها بدري يا رحيم قوي. بس انا لغايه دلوقتي مش فاهم هتخلص هشام ازاي بورق التحويلات ده؟ انت مش بتقول الفلوس مش معاك؟ الورق ده فيه كل التحويلات اللي هنمشي وراها عشان نفهم. احسن حاجه ان انت احتفظت بنسخه من الورق ده. كان لازم اعمل كده حلمي، كان لازم أأمن نفسي. اصلها كانت خطه مرسومه من قبلها بكام يوم وانا كنت جاي انفذ. يا ساتر يا تراب، بقالي كتير ما جيتش هنا من ساعه ما اتقبض عليك. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ الورق كان هنا. يا نهار اسود، كنت شايله هنا؟ انا حاطه بايدي. انت متاكد انك شايل ورق هنا؟ بقول لك حاطه بايدي دي من امتى؟ من ساعه ما اتقبض عليك، وكنت متاكد ان ما كانش في حد ورايا. انت فاهم معنى اللي بتقوله ده ايه؟ رحيم، انت بتشك فيا ولا ايه؟ احنا لازم نعرف مين اللي خد الورق ده.